ولا هيفك ولا هيشرب زيت، وهيطلع معاكي زي الكتاب ما بيقول. نبدأ ان احنا نجهز تتبيلة البانيه، عبارة عن ملح وفلفل اسود وكاري ومعلقة من الدقيق، معلقة من المستردة، معلقة من عصير الليمون، ومعلقة من الخل، معلقة ونص من الزبادي، وبيضة واحدة بس. بعدين هنزل بشرايح البانيه، هغلفها كويس بالتتبيلة، ويفضل ان احنا نسيبها في التتبيلة دي ليلة، ما عندناش وقت نسيبوها ساعتين عشان تتبل ويبقى طعمها حلو. هشيل بقى البانيه يتبل في التلاجة، وجهزت عندي كوباية من البقسماط الناعم وكوباية من كريسبي البانيه، ده بيكون شكله بطحنه علشان ما يبقاش شديد قوي في الاكل. اديله رشة من الملح ورشة من الكاري. هغلف بقى البانيه كويس بالشكل ده واضغط عليه علشان البريدنج يمسك فيه، وما تستغنوش عن معلقة الدقيق اللي ضفناها في التتبيلة. يفضل ان احنا بعد ما نغلف البانيه نحطه في الفريزر شوية، يعني مثلا 10 دقايق ولا حاجة، وبعدين نبدأ ان احنا نقليه في زيت غزير وسخن. لازم الزيت يكون سخن مظبوط يا جماعة، علشان خاطر البانيه ما يفكش معاكم ولا كمان يشرب زيت. مش بنطول عليه ابدا في التحمير، مجرد ما ياخد اللون الذهبي اللي حضراتكم شايفينه بنطلعه على طول، وبنطلعه على مصفى مش على مناديل علشان ما يطرش معانا. وبس كده، ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وما تنسوش الشير. اشوفكم في فيديو جديد على خير.